الو oui مايا، ça va؟ ايوا صعبة. اخيرا، شكرا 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 بزاف من هنا الميريكان. مرحبا اختي، مرحبا. لاباس عليك؟ شوفي، راه كنت طلعت معاك، انت اللي قلت لي صوتك سكسي. انا ساكنة في السعوديه. اه عقلت، je pense، اه. وين قلت لي الانترنت ذاك النهار، وحاولت نطلع معاك مرة اخرى وما قدرتش. حتى دابا. ما اكسبتيتينيش. كاين الانترنت، حتى دابا راه غيبتي. لا لا، دابا انا في الدار بوحدي، غناخذ راحتي، تليفون مشارجي full، كل شيء ça va. لاباس عليك؟ بخير؟ واخا، انا نعاودها لك دابا وغادي تفهمي. OK، اول حاجة كنحبك، كنموت عليك، كنحماق عليك، راه ما يمكنش، راك انت اللي مونساني في هذه الغربه، عرفتي؟ كنبقى نسمع les lives ديالك. كنا يعني شوفي، في البداية ما كنتش كنسمع الصراحه، واحد 10 سنين درت واحد الاغلاط، ولكن يعني ها ها كنحاول نعتق راسي، فهمتي؟ ولكن مؤخرا وليت كنسمع les lives ديالك، صافي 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 صافي، ما يمكنش. مرحبا حبيبه، مرحبا. كنبغيك بزاف. OK. الله يخلي لك بنياتك يا ربي، وتشوفهم كيف بغيتي وتشوفهم على طاعة الله ورسوله. وحاجه اخرى، مرحبا بك الا بغيتي ديري عمره ولا بغيتي تجي السعوديه، مرحبا بك عندي، وديك المكة وديك المدينة وفين ما بغيتي. لا اختي، ما بغيت والو، شكرا جزيلا. المهم زعما على داك الدابيه. merci beaucoup. العفو العفو، d'accord، OK. شوفي، انت عاونيني شوية وانا غادي ننطلق. فكريني، شحال عندك من عام؟ OK، انا عندي دابا غادي ندخل 31 عام. d'accord، شحال من عام انت في السعوديه؟ OK، تعتبر 10 سنين، 10 سنين، تبارك الله. انا اللي قلت لك كنت مجوجه بالسعودي وخاني مع صاحبتي وطلقت، فاش كتعرفتوا. لا، je me rappelle، كنتي عاودتيني هادشي، حيت ماشي كلشي كنعقل عليك. ماشي مشكل، OK، غنعاود لك. المهم، انا تعرفت على السعودي 21 عام، تزوجنا. ايوا المهم تزوجنا، جيت للسعوديه، عشت معاهم 3 سنين، الحرب والقتال وامور. الصراحة عائلته كانت ظريفه، ولكن هو كان زهواني خانز، كلهم زهوانيين خانزين. المهم انت سيدي، كاع داكشي اللي انا ضحيت بقرايتي وضحيت بعائلتي، وبا قال لي الا غادي تزوجي بي، انا واحد الكلمة خايبة غنقولها، قال لي ماشي قواد، بغيتي السعودي تزوجي بيه تزوجي بيه، شغلك هذاك، غير ما ترجعيش ليا مطلقه. قلت ليه صافي، منو نخلق منو نموت. المهم تزوجنا، درت العراسيه، طلعت فوق العماريه، موتي المسيميمه، موتي المسيميمه تاعي. والله تدرت قسما بالله شي قبل ما نعرفك درتها، درتها لصحاب، درت لهم السم فوق العماريه. ديريها. والله تدرتها. المهم بسلامه بسلامه، صافي جيت للسعوديه، صبرت. انا فاش كنت كنقول لك كنت كنشوف دانون supermarché، كنت كنتشهى وما كناكلوش. عقلت. يا صحابو كينزلوا للمغرب، كنعيط لماما: الو ماما، صيفط لي 5000 درهم. كتصيفط صافي. صيفط لي 5000 درهم، كيجيبها يوصلها ليا. المهم ناكل داكشي كاع اللي تشهيت، نمشي نشري حوايج جداد. المهم انا عندي الحوايج نهار ماما غتصيفط ليا الفلوس، عرفتي؟ عسو عليا ما غطات ودنيا، ومع ذلك كنت صابره. زعما قال لك الحب والحرب والقتال، ما كاين لا حب لا والو. اي شوفي، المراهقه ديالي كانت معاه. راكي عرفتي الحب ديال المراهقه، كتكوني ما كتقشعيش عليه. تخيلي انا كنهبط لدارنا المغرب مثلا، كنعيط لعائلتي الرجالة بسميتو، ماشي كنديرها قصدا، واش فهمتي؟ العيد تبغيه. tellement كنت كنبغيه، كنت كنموت عليه. شي كنخرج، الراجل كيدوز من هنا، انا كنقطع من الشارع الاخر احتراما له، لهاد الدرجه. انا اصلا من عائلة متدينه، داكشي ديال الزيف واللحية والصلاة والقران والكتاب وسير واجي، واش فهمتي؟ انا من هاد الوسط البيئي. المهم غنطلق دابا، انا غادي نبدا لك l'histoire من غنطلق. غنطلق، غادي نمشي للمغرب. قلت لك غنمشي للمغرب، انا في سيمانتي رجعت للسعوديه. كيفاش درت؟ هي فاش قلتي تلاقيتي بشي حد ملي كنتي في المطار، هو اللي دار لك هذيك الورقة comme quoi، ياك؟ كملي. اي، تلاقيت مع واحد. المهم مشيت في واحد الطيران خليجي، وانا البكا، ويلي البكا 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 البكا، انهار تجري من عيني. ايوا صافي، هي هذيك اللي مالك عاودت لي، انا اللي تلاقيت معاه على قولتك انت، باقي داك الجرح جديد. اللي تلاقيت معاه، نعاود لي تلاقيت مع مول الزبل، نعاود لي تلاقيت مع داك العساس، نعاود لي وما خليت ما نعاود. ايوا. المهم، هذاك اللي في الطيارة خديتي النمرة ديالو؟ لا، داك الخينا اللي في الطيارة قال لي: دابا انت فين غتمشي؟ قلت له: انا راه ما قلتش لعائلتي، انا ما عرفتش فين غنمشي. قال لي: المهم شوفي، انا غادي نجلس في المغرب واحد السيمانه، الا بغيتي تجي تجلسي عندي في الدار اللي غادي نكريها، بيد ما شفتي شنو غديري. ناض هو، الله يرحم لي الوالدين، كراها شهر ليا، هو جلس فيها غير سيمانه. والمهم هو كيدخل البيت، هو والفتيات للداخل، وانا كنبقى في الصالون برا. تا كيسالي مع راساتو، كنوض انا كندخل البيت، هو كيخرج الناس في الصالون. الصراحة زعما ما قاسني حتى في طبعو. المهم. غير appartement ياك؟ هذا حقير. لا، هو كان بحال Airbnb، فهمتي؟ كان كاريها. بيت وصالون. اه، في استوديو. وانت كان حقير ولا ما كانش حقير؟ اصلا انا الحقيرة اللي كنت غادي نمشي نجلس، اللي كنت غنجلس في الزنقه. جالسة بحال المهم هذا جالسه كتسمع. تاي سالي وداك الشيء صافي، وانا ندخل البيت نعس. ايوا، وهو يصيفطها في حالاتها وهو يخرج برا. المهم، وكرا طوموبيل، هو المفروض غيكريها سيمانه، كراها ليا شهر، خلاها ليا. هو اصلا au début في المطار كراها بسميتي هو. المهم، غنقول لك، انا غادي ننزل في l'ascenseur، غادي نتلاقى مع واحد من هاد البلاد اللي انا فيها السعيدة التعيسه. ايوا، المهم، غادي يقول لي: انت لابسه العبايه، ما لابسه العباية هذه. انا كندوي بسعوديه، فحال تقول لي سعودية بنت البلاد، ما مستحيل تفرقي. المهم، هو هضر معايا في السعوديه، انا هضرت معاه بالسعودية وداك الشيء. قال لي: غنعرض عليك العشاء. مشينا تعشينا، والمهم عاودت لي قصتي بحال العاده. هو قلت لك راه العساس اللي في الزنقة ونبكي ونعاود. ايوا، المهم، هي هذه. قال لي: واش بغيتي ترجعي؟ قلت لي: مرحبا والف مرحبا. قال لي: صافي، انت انا بعد غدا غادي نرجع، غادي ندير لك الفيزا واجي. قلت ليه صافي. انا اصلا ملي كنت مجوجه كنت كنخدم في واحد la salle عندنا هنايا مشهور. Je me rappelle، قلتي خدمتي في واحد la salle. ايوا، رجعت على اساس انني كنت مريضه و congé، ورجعت خدمت، oui، جمعت شوية ديال الفلوس. اري ليا داك اللي السعودي اللي في المغرب اللي غادي يرجعني، طلع هو هذا. اييه، oui. خدمتو officiel قوي؟ لا، خدمت officiel، هو كيخدم مع الدوله، خدام مع الدولة في واحد la banque، ولكن هو à part اي الو، كتسمعيني؟ oui. المهم، هو قال لي غادي تعطيني ما يقارب بالمغربي، بالدرهم المغربي، 15000 درهم في الشهر. الا كانت شي حاجة انا غادي نجيبها لك، والا كنتي انت دبرتي وخرجتي ومشيتي وجيتي. المهم، انا الاقامة ديالك اللي غادي تكون معايا وعلى سميتي، خصك تعطيني 15000 درهم par mois. هي اللي ما تعاودش. oui، لا بلاتي انا نوريك. قلت لي دابا هادي كانت conversation بيناتنا في الواتساب. انا ديك الساعة ما عنديش مع هاد الشيء، فهمتي؟ ماشي ال style ديال، ما يمكنش ليا نهائيا، ما يمكنش ليا. المهم، قلت لي: واخا سيدي. انت اش درتي؟ عيطتي لطليقك، قلتي لي: اجي عتقني، اش كاين، اش كاين، اش كاين، اش كاين؟ ال conversation اش قال لي؟ غادي نقول على كفالتك. مشيت عند هذاك، قلت له: غادي نقول على الكفاله. قال لي: لا. قلت له: ماشي مشكل، انا نطلع لمكتب العمل وغنوريهم هادشي اللي انت بارك تقول فيه، فيها الحبس. ناض هو خاف. المهم، بدل لي الاقامة على طليقي. ناض طليقي، وانا ساكنة مع ديك البنت اللي قلت لك كانت خدامه معايا في la salle: اجي رجعي، رجعي، اجي رجعي. انا ديك الساعة صافي سابوا رجليا، فهمتي؟ ما بقيتش بغيت نرجع انا لذاك البيت الزوجيه، وليت بغيت نخرج حتى انا نجلس مع الناس في القهوه. ديك الحياة اول مرة غنشوفها فبهراتني، فهمتي؟ المهم، رجعي ما ترجعي، رجعي ما ترجعي. هضرت مع واحد الدريه مغربية كتلاقيت معاها في المطار، قالت لي: شوفي، انا غادي نشوف لك واحد السيد في مدينة اخرى، خصني ناخذ طيارة باش نمشي، راه غيكفلك وداك الشيء وتمشي تما. قلت لي، هو اصلا كان يعني كان بيناتهم علاقة وداك الشيء. قلت لها: OK. قالت لي: شوف، راه ما غادي تمعفك ما والو. المهم، نت بالكا، جيت ركبت في الطياره، جيت عند السيد، هضرت معاه، جلست معاه، جات هي، هضرنا مع بعضياتنا. طلع السيد الله يعمرها دار. المهم، من ديك الساعة امايا. وانا ما كنعرفش راسي شكون انا، كيفاش بغيت نشرح لك. يعني انا ماشي هذيك البنت اللي تربيت في هذاك الدار، في هذاك المجتمع. وليت وحده اخرى carrément، وليت وحده خارجه للطريق، وليت وحده السهرات، وليت وحده الطاسه والقرطاسه، وليت وحده ما عنديش مشكل في اي حاجه. في اي عام وصلتي لهذا الشيء؟ 23 عام. oui، 23 عام. كتخربي؟ اه، ماشي كنخرمز، شي حد ما يمكنش له عقلك يستوعبها، راه بزاف. شتي قلت لك اي حاجة ما كانش عندي فيها المشكل في موقف انني انا نصوفي راسي، نصوفي حياتي، انني انا كليت من الزنقة هنايا في هذه البلاد، كليت في الزنقه، نعست في الزنقه، كليت من الزبل. ما كاينش اللي عتقك الا ما عطيتيش راه ما كتاخديش. يعني شوفي، هذه رسالة لاي بنت برهوشه، سمحوا لي على كلمة برهوشه، زعما صغيره، باغا زعما فرفر لها عقلها وقال لها عقلها نبدا نطير ونخرج ونهرب من دارنا راكي غتولي جفاف. البنات، راكي غتولي جفاف كيشوفوا بويك الرجالة في الزنقه، حيت ما كايناش شي حاجة سميتها غناخذ بدون مقابل، ما كايناش نهائيا. واخا، كملي لنا اش درتي. المهم جيت هنايا. قالت لك نصيحه، ما بقيتش تمشي للمطار. لا لا، شوفي، والله ما نقول لك واحد الحاجه، شي انا برضات الوالدين، ربي وقف معايا في شي مواقف كنت كنقول انا كيفاش خرجت منها، فهمتي؟ mais attends، mais attends، mais attends، لا اسمحوا لي، كيفاش رضات الوالدين؟ اصلا كانت رضات الوالدين خدامه من النهار الاول، ما يوقع لك والو، ما خدام والو هذا. لا، شوفي، هذه الحياه، this is life. لا، هادو choices. هي choices، ولكن ملي كتكوني في هذاك ال choices اللي انت اختاريتيه وكيكون مثلا غادي تجيك الدقة للراس. جات الدقة للراس، كنتي باغا اكثر من ان التكرفص اللي كتعاودي؟ لا ويلي، ماشي تكرفيت، ويلي كليت العصا، ويلي بلاتي انا جايك الهضره. المهم صافي، هي هذيك، جيت لداك المدينة الاخرى، هزيت بوازي تك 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 تك، جيت استقريت هنايا، خديت un appartement. ملي خديت داك l'appartement، شوية بشوية شوية بشويه، واخا انا غادي نعاود لك اول وحده غادي نتعرف عليها، اول بنت يعني كامرا غادي نتعرف عليها في هذه المدينة اللي انا جيت فيها، okay؟ غادي نتعرف عليها غير par hasard في الكورنيش، وغادي نتلاقى معاها ونبقاو نهضروا انا وياها. هذيك هي نقطة تحول كارثية في حياتي، اللي انا ندمت على النهار اللي كن ما تخلقت، استغفر الله العظيم، وما تعرفتش على ديك البنت. هي اللي دخلتني الكارو، هي اللي دخلتني المخدرات، هي اللي دخلتني لواحد العالم. واش غنقول لك مايا؟ راه انت بغيتي ما دخلتش. لا، ولكن هي اللي عرفاتني. انا كنعترف انني انا انسانه ماشي شخصيتي ضعيفه. انت بغيتي. oui، الا جينا الحق انا اللي بغيت. شوف، الا جينا الدريه بروبوزات، انت كتقولي اه ولا كتقولي لا؟ كملي. بصح. المهم تعرفت على ديك الدريه وداك الشيء، بدينا كنخرجوا مع بعضياتنا. شوف، غتجلسي مع هذا، oui، غتجلسي مع هذا، غتعرفي على هادي، شوفي هزي هذا، شوفي انت غاش عليه غاش عائله، راه ما غادي يدير لك والو. المهم من هادي لهادي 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 كنا كندبرو كنخرجوا. راه ما نقولش كما راه الخروج ديال الهبال، راه كانت عندي الزبل ديال الفلوس، يعني كنخرج انا ساعة مثلا ب 10000 درهم، واش فهمتي؟ يعني كنقول لك مثلا واحد 6 سوايع راه عندي واحد 6 المليون تحت مني. والخسر ديال في النهار، oui، في النهار، في النهار. و entre-temps والديك كانوا عارفين اش كديري؟ والديك اش كتقولي؟ لا لا، okay، انا والديا، انا ماما مني طلقت ورجعت عيطت لها وقلت لها، قلت لها شوفي، راه الموضوع واحد جوج ثلاثه، انا طلقت وانا ما غاديش نرجع، غير باش الا كانت شي حاجة مستقبلا نعطيك واحد نبذه عن شنو ال situation اللي انا كنعيش في حياتي، باش حتى لا عرفتي ما تصدميش، حيت انا الوحيدة اللي عند والديا، فهمتي؟ قلت لها الا عرفتي ال situation ما تعرفيش. تخيلي ماي 3 سنين من بعد طلاقي بابا ما عرفنيش راني مطلقه. لا، وطلق الحبيب، عرفتي ديال مطلقه تنصاحب معاك، هي اللي باغي يدير. قلت لي انا لا، قلت لي اسمح لي، قلت لي المهم شوف، في المناسبات انا بابا ماشي ديك الانسان اللي كيبقى يحكر على الحاجه. انا بابا عادي، طلعت طلعت، نزلت نزلت، ماشي ما كاينش معانا. الرجوله. ولكن ما كيبقاش يحكر على الاشياء. دابا مثلا الرجولة ماشي حاجه، هذاك غير géniteur، ماشي الاب كيحكر وكي protéger وكيقابل وكيتبعك ويعرفك فين غادا ويجرك ويحاميك. بحال بزاف د الباوات غير والو. نمشي عند ماما نقولها لها وهي تقولها لي ويجاوبها وهي تجي تجاوبني، فهمتي؟ ما عندناش داك دابا ال relation بلاتي، دابا جينا direct، للمفيد. فهمتي؟ جينا للمفيد. بقيتي هو كتخربقي المهم كتخربقي، ماما. عاودتي رجعتي مع راجلك تصاحبتي معاه؟ راجلي لا، مشى في حاله هذاك، صافي سالينا، bye bye، سلام عليك. المهم انا بقيت كنسوفري في الحياة ديالي، غاده غاده غاده، من هنا سهره، من هنا دخله، من هنا خرجه، من هنا تسافيره، من هنا. ايوا المهم عشت الحياه، عشت عشت الحياه، عشت الحياة بالطول الحياة والعرض، مشيت مع الادمان، مع القحوب، كملي. اي، المهم انا دابا نعاود لك على دابا. انا الحمد لله دابا انا في حياتي كنت تعتبر ça va، الحمد لله، عندي داري، عندي طوموبيلتي، عندي مصروفي الخاص. OK، كيفاش عندي مصروفي الخاص؟ تعرفت على واحد السيد، وداك السيد المهم فحال مجوجين ما مجوجينش، ما كتعرفيش داك التخليطه كي دايره. شوفي، هي مجوجه ما مجوجاش، ما كايناش. لا، تعتبر ما مجوجاش، حيت ما كاين لا عقد لا والو، كاينه على قولت انت جواج donc انت الفاتحة العاشقه وسالي. ديالو؟ انا العاشقه. انت العاشقه ديال السيد. ولكن كيصرف عليك؟ ايا، كيصرف عليا من والى، ce qui fait جاب لي دار de luxe، de luxe، top de luxe. سميت top de luxe. شاريها لك؟ لا، غير كارياها، غير كاريه هنا. كندوي على البلاد، ولكن بلاتي، شنو انا هادشي كامل شنو درت في المغرب؟ درت واحد un appartement ديالتي انا سميتي de luxe، شريت واحد ال magasin، كان دابا كنجهز فيها على اساس انا غادي نبدا ندير فيها السلعة ديال صافي، بلا ما تقولي لي انا détails، بلا ما تقولي لي détails، d'accord. OK، d'accord. المهم انا درت شي حاجه، au moins درت شي تخربيقه، ماشي بقيت غير هكاك ضايعة في ودابا الحياه. انت OK. جالسة مع واحد السيد، tu dépends de lui، هو كيصرف عليك. لا. وكتسمعي انا انت ماشي عندك الخميس جالسة والجمعه. معاه، non، لا، شوفي، انا ماشي ما غاديش نعرف كيفاش نشرح لك. OK، شوفي، انا هذه داري انا في سميتي انا، يعني الكرا في سميتي انا، ماشي غادي يجي غدا غادي يسد الباب بالساقطه وغادي يقول لي فين غادا داخله. سميتك انت، ولا الغد اللي جاتو crise cardiaque ومات، غتلصق فيك ديك الدار de luxe، خاصك تخلصي انت. ماشي مشكل عندي، انا نقدر نجيب الفلوس ديالها، سهلة عندي. عرفتي؟ ندير غير غتبقاي في هكا. ديك الدوامه، غتبقاي في الدوامه، عمرك ما غتخرجيش منها. راه هذه مشكلتي في الحياه، مايا، I'm tired، انا عييت. حيت كتخربقي. ماشي غير كنخربق، شي حاجة اكثر من كنخربق، شي حاجة اكثر مني اللي غادي تفهمي انني كنخربق لدرجة انني دخلت في المخدرات مايا. مثلا كنشري شي تخربيقه يعني الصعبه، كنشري شي تخربيقات ب 5000 درهم في النهار، 5000 درهم زائد ال drink مثلا كنشريه ب 5000 درهم كامل، يعني من بعد. ولكن هادشي كامل كنحس ملي كنفيق كنحس بانني ضيعت حياتي، ضيعت فلوسي، ضيعت راسي. نقول لك، وديك الصحة اللي جالسة كتدقي فيها، ها انت درتي الدار في المغرب de luxe، وانت درتي المحل، وفين هي الصحة العقلية والجسدية باش تنوضي ديري علاش ترجعي باش تبعدي من هذا الشيء كله؟ لا، والادهى والامر انا كاينين واحد، شوفي، انا كنفيق بكافيين وكنعس بميلاتونين، يعني الا بغيت ناس خصني ناكل هذاك الميلاتونين، كنطلبو من iHerb، كنطلب ميلاتونين باش ولكن انت كنعس. مع الخطوط وداك الشيء، كي غادي الميلاتونين اش غدير لك؟ لا، ولكن لا، ماشي يوميا هذه اللي كندوي الخطوط انا، لا، راه ماشي يوميا، غير مثلا مرة في السيمانه، ولكن راه بزاف. لا، واللي واعرة انا ملي كنشريهم كيطلع داكشي فالصو، واش فهمتي؟ كتزيدي كتفقسي اكثر، كتزيدي كتفقسي اكثر، كتقولي علاش انا، والله ما قسما بالله، ما زعما ماشي نفتخر لك براسي، دريه زوينه. عرفت، انا حاسه بك كتهضري بصح، ما كتكذبيش، انا عارفه. والله مايا ماشي دريه زوينه، دريه قسما بالله beau gosse، يعني كيشوفوني العيالات، ما نقولش لك الرجاله، العيالات شويه. الله، ديال حلوه، ها. شنو درتي؟ l'appartement والمحل، غتكوني زوينه، ولكن هاد الزين دابا شنو programme ك؟ الزين غيبقى شادك toujours؟ ما يمكنش. طيب OK مايا، قولي لي شنو ندير؟ شادك toujours؟ ما يمكنش. انا ما نقدرش نرجع المغرب، انا ما نقدرش نرجع المغرب. منين انت ما قادراش ترجعي المغرب، علاش درتي فيها الدار والمحل؟ باش واحد النهار، ولكن ماشي دابا. نقول لك علاش، انا دابا 10 سنين برا المغرب، والله ما نكذبش عليك، انت دابا في l'étranger غادي تفهميني. OK، انا كنخاف في المغرب، واش فهمتي؟ كنخاف، كنخاف من هذا غيوقف عليا، واش فهمتي؟ كنخاف من هذا كيگريسيني، كنخاف. لا، انا كنت عايشه في المغرب، كنت من الكراج كنسد عليا في الطوموبيل، كنطلع من الكراج الطوموبيل، كندخل من الكراج ديال الطوموبيل، من الكراج ديال الطوموبيل للدار، يعني هاد الهضرة هادي زعما. Oui، انا ما كيعجبنيش نعيش في المغرب وما كنحسش بالامان، mais pourtant عشت فيه. ايوا شتي المشكله عندي انا عزيز عليا المغرب وعزيز عليا بلادي وعزيز عليا كل شيء، زعما كل شيء تما انا كنبغيه بزاف، ولكن انا مشكلتي في المغرب هو الامان. انا من هذوك الدريات اللي نخلي صافي هنايا. الامان عطية الكرك، كدوي على الامان انت بعدا. ما فهمتيش. دابا انت مامنه راسك بعدا، انت امانه عند راسك بعدا، انت تقدري تقولي على راسك مامنه ton corps ومامنه صحتك؟ لا لا لا، appartement de luxe في المغرب، ماك ساكنة في دوار ديال القطاطعيه. مثال ساكنه، نقول لك انا في مدينة كبيره، انا نقول لك ما تقوليش المدينه، ما تعطيش les détails. لا، ما غاديش نقول لك المدينه، لا لا. شوفي، انا في مدينة كبيره. اخر مره نزلت قبل حقا واحد النقطة ضرورية نقولها لك. انا هبطت اخر مرة المغرب وداك الشيء، كريت طوموبيل. المهم كانت la valise ديالي، الشنطة ديالي فيها الحوايج اللي فهمتي، راس الماريو، داك الشيء اللي كيعجبني كله في الماريو. كانت خليتي الفاليزه في الطوموبيل حتى هرسوا؟ وبلاتي، لا ماشي على، لا، انا نقول لك باش تعرفي الحرام كيمشي، استغفر الله، في الحرام كنت غنموت. المهم نط انا شي صحاباتي من هاد البلاد كانوا في اسبانيا وغادي يدخلوا للمغرب لطنجه، عندهم فيلا في طنجه وداك الشيء، وعرضوا عليا، قالوا لي اجي انت انتيا من البار غادي تسوقي الطوموبيل من ديك. دابا هذه هضره، هذه دابا هذه هضره. ودا والله ما كنكذب عليك. المهم وانا غادا قلت لك هازه في الشنطة داك الشيء، الحوايج اللي واو ديالي اللي عزيزين عليا، داك الشيء، الصبابط، الميك اب، اللي بغيتي. ايوا المهم غادي نمشي في واحد ال virage، غادي تقلب بيا الطوموبيله خمسة القلبات، غيتشوه ليا الوجه، غادي تبجغ الطوموبيل. عرفتي غادي تبجغ؟ ملي غنخرج انا من الطوموبيل غادي نبغي نستوعب اشنو كاين، جاي رموك مع جاي رموك مع انا هربت حدا ال trottoir مع داز رموك فوق الطوموبيل. ce qui fait يكون غير واحد 3 دقائق بقيت انا دايخه في الطوموبيل، صافي كنت غادي نتبغي انا في الطوموبيل ورموك. دابا انت كنتي سكرانه. Oui. وكان ممكن تقتلي شي حد في الطريق وانت كان ممكن تموتي. Oui. وكان يداس فوق الطوموبيل غير ياك؟ وباقا اليوم باقا كتفكري، مازال ما درتي شي حل لحياتك. واخا ما قولي لي شنو ندير، اعطيني حل، وصدقيني الحل اللي غتعطيني دابا في هذه اللحظة انا غادي نديرو because I'm so fucking tired. خلاص صافي، انا وصلت limite ديالي اللي ما عرفتش. دابا انت منغمه، اسمعيني، انت منغمه، حاطه كويساتك، جالسة tranquille، انا عزيزه عليك وكتحترميني، شكرا بزاف. لا والله تحكي معاك، يلاه جاي من الحمام، يلاه جاي من الحمام ماما، يا حرام عليك. حبيبه اسمعي، واخا تكوني حاطه كويس ديالك ومنغمه راه بصحتك، راه حياتك. الله يحفظك ليا، ولكن لا لا، كندوي معاك بصح انا دابا. شي tant que انت باقا ك dépendre من شي قواد يصرف عليك وسميتك القحبه ديالو، عادي كنا قودناك، ما كاينش ما مقودات في شي حاجة في حياتك. اسمعيني، tant que انت باقا في ديك الفيلم وباقا مرة في السيمانة كتقصري بداك الاسلوب وباقا ما كتفكريش ترجعي للمغرب، غتبقاي حتى غتشدي تماك في شي كارثه. انا هادشي اللي كيبان ليا، بان ليا غتبقاي في هذا الاستهتار حتى غتكوني دوك اللي كيناشدوا جلاله الملك يدخلوكم من الحبس، حيت والله حيت انت زعيمه، انت زاعمه. بزاف. فهمتي؟ مجهده الدريه، مجهده الدريه، مجهده، ما غادي يهدك الا شي كارثه. وراه وقعت كارثة مايا ناري حلف الله ولا كارثه، كارثة كتغطي عليك فيها حياتك. كوارث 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 كوارث. ومالك دابا؟ ما عرفتش. تقولي لي ما نرجعش المغرب. بغيت نسولك، اش عندك في هاد البلاد اللي انت فيها؟ اش عندك فيها؟ انا صافي 10 سنين ولفت نعيش فيها. ولفتو. نقولوا هادو عايشين في la Polynésie، ملي كتفيقوا الصباح، انا ما عرفتش كيفاش كتهضروا على هاد البلدان بواحد الاسلوب انه بلدان ديال الحرية وديال الحياة السعيده. ما عرفتش واش نتوما ولكن justement حيت قبل كنتي عايشه في واحد الحياة مع والديك ديال الزيار، donc بانت لك انت شي واو. الزيار لا، ماشي على بانت ليا واو. انا نشرح لك، هو اولا كانت الحياة ديال الزيار بزاف. انا ماما كانت زعما كانت بحال قلتي مكرسه حياتها كلها ليا، فين مشيتي، فين خرجتي، فين. نسولك، ودابا عندك والديك، والدينك غتي وخبوك، ماشي راجل بالنسبة لي، وسمحي لي وتقبلها مني، عندك امك حاضنة عليك، امك كترعد عليك، والده بنيه وحده. كون تدخلي وتقرقي انت وميمتك وتشوفي شي حمار هي تجيبيه. غير الشعير والفضيحة ولا القمح والريحه ولا الشعير والفضيحة. عجبنيتي نمشي تبيعي غير الخرقة والصابون، الخرقة والصابون وجافيل ذاك الماء. تخيلي ان امك ما حالك. مزيداكش القحوب. دابا كون كانت امك قواده وهي اللي مزيداك كانت غتكون عندي معاك هضره اخرى. امك حاضنة عليك كتقفقف عليك، كنت ديري راسك oui في ماما المهم تحني ماما راه مشات عليها والده تقفقف بنت عليا. وحده. ماما راه والده كتقول بنت لي وحده. انا راه ما كناش من جهتك، انا جهتك انا راه انت ما كتجيبيش ليا الناس، كتقول لي كنوض مفزوعه في الليل ناري ميمتي، ولا مشيت مثلا طفى التليفون ولا ما جاوبتهاش ولا صافي البكا والشكا. ناري يا بنتي غا اجي غا شو غنشوفك، كتقول لي نبيع لك حوايج، نبيع لك دابا عندك كلمتي، نبيع لك دابا اللي عندك بغيتي. امك بحال ارجع. اسمعي ليا. دابا انت عندك امك هكا وعندك فلوس تحت منك، العود ما تدخلي المغرب تمشي ديك ال clinique راه كيسدوا عليكم clinique internationale ديال الادمان، ماشي على الادمان، يمشيو غير يريقلوا لك داك المخ ديالك المزنزن، تمشي تسدي عليك واحد الشهر تبعي thérapie ونوضي سرحي لديك المحل وتوانسي مع مهمتك، حطك راسك على راس مهمتك، خرجي في اوقات معقولة وفوتي عليك التخربيق وبدا حياتك من جديد. عندك 31 عام، t'es encore jeune، ما كاينش شي حل اخر. كاين يا غديري كارثة اخرى وغتساليها في مصيبه، يا في جريمة ولا في كسيده ولا في الحبس، يا تدخلي لداركم عندك ميمتك قلبها محروق عليك، درتي الدار درتي المحل، نخرج منهم شي رزيق ونعيش بيه tranquille. يا غتعرفي بقيمة هاد الهضرة اللي كنقول لك، يا غتبقاي في الدمار ديالك شغلك هذاك، غتسدي تحلي عينك تلقاي راسك عندك كدا و40 مدقدقه رايبه مسيوسه مسطيه مدمنه، وحتى واحد ما يبقى حتى ديك حتى 1000 درهم تدبري عليها باش تكوي ما كاينش واحد. شوفي كاع هادو اللي قلتي، شي كاع الترتيب اللي قلتي بقى خليتها. انت سمعت داك سميتو واحد ال live ديالك البارح كتقولي انا كنحس ب l'énergie ديال الناس اللي كيطلعوا معاك، راه c'est vrai والله. انت سبحان الله كتحسي ب l'énergie ديال الناس اللي كيطلعوا معاك، واش هما مدقدقين، واش هما happy، واش فهمتي؟ راه قسما بالله راه كلمة ما كتقوليهاش الا كتكون في محلها ومعقوله كاينه، ماشي كذوب. فهمتي؟ انت دابا جيتي في واحد الوقت 31 هو الوقت اللي خاصك دابا تجمعي الطول. ها انت دابا كاري لك الدار، دابا شنو هي la situation ديالك؟ انت واحد الانسانة كتحسي براسك دايرة شي حاجة مقاده في حياتك، عندك شي روتين زوينة مفقعه بالحياه، t'es heureuse، عندك programme ات وشي روتين مزيانه؟ ما عندك والو. شوفي مايا، غنقول لك واحد الحاجه. شوفي انا كنمشي كنفيق في الصباح، كناكل ماكله healthy، كنشرب les vitamines ديالي، كنخرج. ما لايق لك هادشي كله، ما لايقش لك وانت عندك حياة حقيره. راه شي في النهاية ديال هادشي كلشي الواو. شوفي واخا الصباح هذاك القواد اللي انت العشيقه ديالو يصيفط لك groupe ديال الفرمليات يدقوا لك الان اي في الصباح، ما غيبان عليك والو حيت كتخرمزي. صح. شي ملي كتكون مثلا ماما عندي هنايا كتجي عندي هنايا كتقول لك مثلا معايا 3 شهور، عرفتي الصفة ديالي كتبدل، كنولي بيضة، كنولي زوينه، كنولي باين عليا الراحه. مني كتمشي كنولي زرقاء كحلة les cernes، ماشي سب الصهير ولا شي، نفسيا فهمتي؟ نفسيا انا مدمرة مايا نفسيا. شي كتقول لي كنا غنتعالجوا من الصدمات، انا غنتعالج من الصدمات ديال 15 عام؟ oui، ديال الصدمات ديال 15 عام. oui. هذه ديال 30، oui. oui انا فاهمك. انا حاجة عندك ما يدار دابا غنبدا نغوت. اش عندك ما يدار؟ اش من مسؤولية عندك؟ اش تابعك اللي انت ما غتجلسيش تخدمي غير على الصدمات ديالك تفكي منهم ولا traumatismes؟ اش تابعك؟ لا انا قلت لك تابعني ولا قلت لك ما اش عندي ولا لا؟ لا قلتي على انا غادي نبدا ندير la thérapie على الصدمات ديالي. لا، قلت لك بعدا انا اولا خصني نمشي نتعالج من الصدمات ديال 15 عام اللور. علاش؟ عام اللور بداي commence. oui. dégage. اه دابا بحال هذاك الدري اللي طلع معاك، داك الدري الولد الكاي اللي طلع معاك البارح je pense ولا البارح، قال لك انا خصني بعدا ملي كنطيح كنوض دغيا دغيا كنوض، انا ما كنفكرش في البارح. انا من الناس اللي ما كيفكروش في البارح، شنو طرا ليا البارح وكنبقى ندمر وكنبقى نبكي وكنبقى، لا، يلا next، شنو جايني غدا، يلا شنو عندك اليوم، وما كنفكرش شنو جايني غدا وشنو خصني ندير. لا، تجي كيف ما بغات تجي، يلا OK يلا ها فهمتي؟ المهم دابا انا غنقول لك الحالة اللي فيها انا دابا، باش غير انا معاك ومع هضرتك ومع شنو قلتي لي وشنو نصحتيني. وغادي نفكر seriously انني غادي زعما نجمع النوضه ونجمع قشي ونمشي نتعالج من الادمان، لانه انا كناخذ واحد ال médicament، المهم ديال النفسية وداك الشيء، ولكن انا اصلا كنت كناخذه بالطبيب وعجبني الحال وبقيت كناخذه. دابا انا كنقول لك 3 سنين ما بقيتيش كناخذه بشكل يومي. كتاخدي من ديتك راسك بلا طبيب، دايرة ال dosage لراسك. وليت كندخلو من دايتي راسي، وليت كنشري contrebande، ما كنشريش من الصيدليه، حيت صافي الطبيب ما بقاش كيعطيه ليا. ce qui fait انا وليت كان مثلا عندي واحد 1000 درهم، كل 5 ايام خصني 1000 درهم، كل 5 ايام خصني 1000 درهم باش نمشي نشري داك الدواء باش ناكلو، باش نفسيا لا ماشي نفسيا باش نكون مزيانه مايا، لا والله، باش نوض من الناموسيه ونشوف راسي في المرايه، باش نوض غير نلحق الكوزينة ولا thérapie وناكل. فين هي ولا thérapie؟ دابا كتبقاو عوالين على الدواء وكتدخلوا في الادمان ديال الدواء وتخلطوه مع الادمان ديال la drogue، صافي وبقاو غاديين هكاك. راه قلت لك الا ما وقفتيش البيضة في الطاس في حياتك ودخلتي للمغرب وجمعتي راسك من الاول، من ال démarrer، من كلشي، هادشي راه ما غادي فيه. ياك صافي، انا دابا كان غنفكر يعني seriously انني غنهز شتاتي وغادي نهز حوايجي وغادي نصيفط كلشي. كاينه la clinique psy ديال psychologie قدام la gare ديال الوازيس، و derrière عندهم une clinique متخصصة في هادشي ديال الادمان وهاد المشاكل اللي عندك. سيري خلصي لهم شهر ولا شهرين جلسي تماك، ما تقوليش لامك راه جيتي، سيري تعالجي ما واحد الشهر ولا شهرين. نقدرش نمشي هنايا في قصدك في السعوديه؟ لا، كنهضر على المغرب. ما نقدرش نمشي المغرب معايا. علاش؟ عندي مشكل ديال الحدود، ما نقدرش نسافر. هذه مشكلة هي اخرى دخلوا فيها شواريه ورجليه وانا مالي ذنب. انا نعاود لك دابا، انا اخر مرة مشيت المغرب ناض هذاك البوزبال اللي انا كافلني. دابا هاد المشكلة ديال الكفاله راه داير لنا مشكله. المهم ناض هو خلص ليا خروج وعوده. دابا باش نخرج باش نعاود نرجع كتخلص 500 درهم في الشهر. ناض هو خلص عليا من واحد la carte ديالو، ديك la carte ديالو دخلوا فيها شي فلوس، ودوك الفلوس داخلين في قضية تبييض ديال الاموال. ناري بلاتي، البنات ديال Patreon البارح، الدراري ديال Patreon البارح، ها فين رجعنا العار. oui، انا نعاود لك دابا، انا صحة سلام مشيت المغرب جيت وداك الشيء، انا باغا نعاود نرجع للمغرب. مني باغا نعاود نرجع للمغرب ما كدارش لي داك خروج عوده، ما كدارش لي خروج عوده. ملي دخلت داك l'application ديال الدولة ديالنا هنا ودرت داك ال numéro ديال النمرة ديال la carte séjour ديال هنايا، كيقولوا لي خصك تراجعي المركز الفلان فلاني فين، ماشي في المدينة اللي انا فيها، في مدينة اخرى، خصني نشد لها طياره، حيت واحد السيدة تفروا ليها واحد la somme ديال كنقول لك ديال مليار وزيادة تفرات ليها. ومني تبعوا الفلوس، تبعوا خط السير ديال الفلوس، دخلت واحد la somme في هذيك البطاقة اللي انا دار ليا منها خروج وعوده. كيف جرونا كاملين. شوفي، انا راه ما طلعتش السطح وتلاحيت. لا لا، ما تقوليش هاد. انا راه كنضحك حيت انا ضحوكيه وهكا وطالقاها على الله. c'est grave. كيفاش كنضحك؟ mais ما تقوليش هادشي بحال اللي قلتي قبيله، mais ça c'est grave. عافاكم بلاتي، الناس اللي كانوا البارح في Patreon، الناس اللي كانوا البارح في Patreon، راه الدريه حتى هي واحدة مع واحد بحال هادشي، محيدين ليه ال passeport، مالو ما مالو، حكا في هادشي ديال ما بغاتش تثق. حنا شرحنا على ما عاودت لينا البنت البارح، راه c'était واضح تبييض اموال، ما بغاتش تفهم. علاش كنقول لكم الدريات الصغار فوتوا عليكم، ما بغاتش تفهم بان c'est histoire تبييض الاموال. oui. ويا دابا انا مثلا دابا الا بغيت نخرج ومشيت عندهم ال poste، شديت الطيارة ومشيت ودخلت وداك الشيء، وقالوا لي شنو علاقتك بهاد la carte؟ OK كفيلي، جيبي لنا la preuve ان كفيلك هو اللي دار لك خروج وعوده، ماشي انت هي اللي درتي خروج وعوده من هذيك البطاقه. واخا غنجيب لهم la preuve داك الشيء، ولكن هاد المشكلة ديال هادشي اللي انا واقعه فيه ديال هاد القضية سير الجنة طاب اللحم واحد 4 سنين 3 سنين، عاد هادشي كيمشي النيابه، يعني عاد كيمشي النيابه، ماشي كيمشي المحكمة وكيتحكم فيه، لا. مع انه داير ليا محامي انني انا ما ليش علاقه، انا البطاقة خرج على شتي هذاك الدرهم اللي شرى بها قرعه الماء، اي واحد فيهم في هذوك الشلة كاملة شرى بها قرعه الماء من الحانوت كيجيبوا مول الحانوت بشخص ذاته، فهمتي؟ ما فيش اللعب هذا الشيء، كلشي كيمشي فيها. وقال لي الا ما جبتيش لينا preuve انه هو اللي دار لك. غادي تمشي زعما غادي تهبطي للبنيقه. ايوا اختك كتبيض بيضة هنا وبيضه لهيه، ونبكي نبكي نبكي، وعيط لي يبكي معايا وانا ما عارفاش اصلا شنو كاين. شوفي مايا، انا قسما بالله شتي والله انا عييت، انا ما بقيتش عارفه راسي انا شكون، انا عييت، انا لحمي ولا كيضرني، انا ما بقيتش بغيت حتى شي واحد شي الهوا ديالو يدوز من حدايا كراجل، ما بقيتش بغيت الهوا ديالو مني يدوز يقيس فيا. شتي الجسم ديالي كيقول لي بس بس خلاص، انا تعبانه، انا تعبت مره، ما بقيتش قادره. ولكن شي كان الناس كيبكيو. ولكن اش تديري باش تخرجي راسك؟ اشنو هي الاستراتيجي ديالك؟ راه خاصك تفيقي. الاستراتيجي ديالي انا باكا تيحن الله في هذه القضيه. ما غيحنش، ماشي هو اللي غيحن، انت اللي خاصك تحني على راسك. شنو بغيتي؟ ما عنديش كيفاش نديرها مايا، ما عنديش. دابا نقول لك المشكلة فين كاينه. هو كل الاطراف ديال هذا الموضوع، كاع الاطراف كاينين في هذه المدينة اللي انا كاينه فيها، والقضية كاينه في مدينة اخرى. كيف باش تحول القضيه؟ داروا طلب باش تحول القضية من ديك المدينة اللي القضية فيها باش تجي الامارة ديال هذه المدينة اللي انا فيها، وعاد تمشي لل poste ديال البوليس، وعاد يعيطوا لينا من جديد، وعاد يحلوا المحضر جديد، وعاد يستمعوا لينا، وعاد يحولوا لنا النيابه، وسيري واحد 4 سنين. دابا انا نقول لك مايا، انا عايشه بخير قسما بالله. دابا نقول لك بخير، نقول لك بخير من اي ناحيه؟ غير سمعيني، غير فهميني. انا بخير من ناحية ديال كنسد عليا بابي، انا بخير، كنمشي لناموسيتي كالناس، انا بخير، كل شيء عندي مصروفي، عندي حياتي. شي حتى داك اللي الهواد اللي انا معاه واللي كتقولي انت انا القحيبه ديالو، والله مايا يمين الله كنشوفو في سنة حسنه، يعني كنشوفو في العام مره، بحال من كثرة العشرة و4 سنين وانا معاه ولا 3 سنين، وليت بحال كبرتو. كيحن عليا، فهمتي؟ وشاف با وشاف امي وخطبني من عند با وقرينا الفاتحة وعطاني المهر ديالي، تبارك الله راه عطاني مبلغ ماشي شويه، فهمتي؟ كملت به المحل ووقف معايا واي شيء بغيت، وجاب لي طوموبيل وفرش ليا de luxe، وكنسكن بحال قلتي في كازا مثلا، في كازا كنسكن في المعاريف حدا توين سنتر، واش فهمتي؟ كان كل شيء بخير عندي في حياتي، ولكن انا من الداخل الصغير خلاها مولاها، اللي من الداخل ماشي كيبكي، الطفل الصغير الداخلي ديالي مات مات. معايا باش دابا ضيعتني في ال live، قلتي سميتك. لا ما قلتش، قلت الطفل الداخلي. واخا نقول سميتي، اشنو قلت؟ اشنو قلت؟ شنو سميه؟ المهم شوفي، ما يهمنيش، شي ما كيهمني حتى شي حاجة في الحياه. ما يمكنش لي نمسح ال live، راني كنعلمكم. لا لا، ما عرفت. ال live عرفوني دار عرفتني امي، راه ما كنمسحش ال live. كنقول لكم ديما ردوا البال، حيت ما كنعطي des conseils en or، وعندي la page ديالي في يوتيوب، ما تقوليش لي حيدي ليا ال live. حبيبه ديالي، بالعكس انا كنعطيك l'autorisation انك تحطيه، يمكن شي وحده في الحياة انا نقدر انا نفيدها من خلال الخبره ويلي الخبره، من خلال هادشي اللي داز عليا في الحياه. ويلي مايا، انا راه اللي طلعتها من خلال هاد الخرجات اللي انا خرجتهم وطرت ونزلت. لا اللي واعر، خصني نعاود لك وحده، بلاتي نعاود لك وحده تموتي بالضحك. مشيت لتركيا، قالت لك واحد يلا معايا تركيا. انت حبسوا عليك انت الخروج من ال territoire؟ انت يحبسوا، والله اعلم انت. لا القضية في تركيا قبل ما يوقع لك المشكل ديال لا، قبل ما يوقع لي المشكل مشينا لتركيا. قالت انا واحد غادي نعطيك قد وقد، شو معايا تركيا، يلا لتركيا، يلا لتركيا. مشى داك السيد ضربها بسكره مزيانه، انا ناعسه ناعسه، والمشكلة هو داك الكوخ بحال واحد الكوخ فوق في الجبل، فوق في واحد الواد، فوق واحد الواد والزجاج، داكشي واو. نوض انت ضربها بسكره ودخل لي، والو تنوضي تجلسي معايا. اسيدي الله يهديك، سير عطيني اتساع، انا راه باغي الناس. والو، ايوا شدو فيه، شدني من شعري، جرني، تخيلي معايا، جرني في ال chantier، تخيلي هنا كتفي كله عامر دم. مايا اعطاني قتله ديال لاصق، قتله ديال الكلاب. علاش انا مخلصك وما تنوضيش تجلسي معايا؟ المهم شوفي، كاع القراعي اللي كانوا في داك البيت تهرسوا عليا. المهم تخيلي معايا لدرجة انه بقى كيعطيني في العصا وانا كنغوت، كان طقا فيا وطقا فيه، كنغوت نغوت نغوت نغوت، لدرجة انه جا داك مول البلاصه وجاو البوليس وما بغاش يحل لهم الباب، طرعوا الباب. عرفتي داك الباب ديال تركيا بحال قلتي triple باب مصفد. بقاو كيضربوا باف، عرفتي هما كيضربوا باف، هو كيضربني بونيه، هو كيضربوا باف كيضربني بونيه. تخيلي معايا مني حلوا الباب صافي، فرقعوا الباب ودخلوا، لقاوه فوق مني شادني وعاطيني قتله ديال العصا والدمايات وعيني منفوخه وفمي منفوخ، ويقول لي، قال لي انتم المغربيات ما كنحملوكمش، ديما كتجيو ديروا لنا المشاكل في هذه البلاد. لا لا. وهزوا واحد المرة صافي. طالوني، قال لهم بعدوا من البلانات وبعدوا من سميتو، راه الدريات كيشدوهم وما شدوكش. اويلي، هزونا في estafette وداونا لل poste ديال البوليس، ودخلوني وغطاوني وعطاوني الفطور وكفتوني وداك الشيء، وفارها معايا بالفلوس باش نتنازل ليه. هما اصلا ما كانوا غادي يديروا ليه والو، ولكن انا كبرها الصغار، فهمتي؟ شوفي، كان هذا كنعاود لك غير نبدا في شويه، واحد القطرة في البحر اللي انا من 23 عام حتى ل 31 عام، وانا يعني شبه عايشه في هذا الشيء. انا عاودت اخر وحده، العار، اخر وحده اللي بصح traumatisاتني، ولكن انا ما كنخليهاش الغد ليه الصباح. صافي، صبحت الغد ليه، صافي نهار جديد، نمشي ندير الثلج في وجهي وصافي. ويلي اختي، نعاودك على وحده قالت لي نخسر لك زينك وشداتني. بلاتي، هذه واحد الدريه هنايا في هذه البلاد. كانت هي مدوزه الحرب. سمعي سمعي ماي، العار، هذه واعرة واعره. كانت مدوزه الحرب، عرفت شنو هي الحرب؟ الحرب والقتال. ناض هذاك اللي كانت مدوزه عليه الدكاكه محامي، ناض عرفها كدير الفعال من موراه، ناض بغى يشدها قيطي وهي تهرب. المهم، من الهربة هربة، مشى هو رفع عليها قضية نصب واحتيال. هي هربانة المحاكم، جات كورونا. من بعد اول ما فتحوا كورونا انا تعرفت عليها، وانا ديك الساعة بليده مايا، عرفتي ديك ديال بكي عليا نبكي معاك، ويلي ويلي ويلي. عرفتي دابا انا ما كنتش كنعرف نقول كلمة لا، دابا كنقول لا، فهمتي؟ كنت كنعرف كنقول كلمة لا. وبالعكس البنات، تعلموا من un début تقولوا كلمة لا، راه ماشي عيب، حيت لا كتقيكم بزاف. خلاتها مايا ديال واحد العام ديال la thérapie القدام. كلمة واحده، حرف واحد، ما غادي يخسركم والو. والمهم، تعرفت عليها وداك الشيء، قالت لك ما عندها فين تجلس. هي انا ما كنت عارفاها هربانه. انت جيتي سكنتيها عندك، سكنتها عندي، شفت هاد السيد اللي انا معاه كيفاش معيشني، كيفاش انت درتي ليها بيت. لالا فلانه، سميني شي سميرة راه ما منال. واخا انت لالا منال، سكنتيها معاك ودرتي ليها بيت ديال الناس ديالها. قالت لي هي غنفرشو انا. قال لي هو لا، ما تفرشوش، هي انا غنفرشو. باش هزات شوانطها تهز، قلت لي ويلي صاحبتي صاحبتي وتعت قلبي، عرفتي الطرازات صاحبتي وتعت قلبي، نحيدك انت من حيدها هي. ايوا المهم، ايوا زيد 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 زيد، عشنا انا ويا المغامرات. هي اصلا كانت تزوجت بهنايا وعندها زعما ولاد هنايا، غير ولد واحد هنايا، ومدوزه الحرب والقتال مع الباترونات نيت. ايوا المهم، وجات لاله منال. الدري صاحبي من غير درتي قناة في يوتيوب وبداتي تهضري كنت صدقات لك حسن من قسما بالله، صحاباتي كيقول لي شتي والله ديري قناة تعاوديها قصة حياتك ودوك المغامرات اللي دوزتي، والله تتصدق لك. ولكن انا ما نبغيش زعما ماما ما فهمتي، ماما ما تسمحش، ما نبغيش انا نشوه لها الصورة ديالها مع تريكتا وهي تريكتا، عارفيني محتارمين. ديري وجهك مغطي، ديري ماسك مولات. والله الا فكرت. الماسك السعوديه. والله الا خدمة هادي، غنفكر فيها قريبا. وحق الله العظيم. وبلاتي انا نعاود لك هذه. والمهم، شوفي مايا، عامين وهي ساكنة عندي. واكله. عامين. شاربة. شوفي، واكله شاربه، الخدامة انا كنخلصها، الدار كنخلصها انا، الماء، الضو، كلشي انا. والشتا بعض المرات كيجيني شي plan مثلا انا وشي حاجه، كنقول صافي انا ما عنديش مسؤوليات ديال راسي، خليها هي راه عندها مسؤوليات، ما با وتريكتا وجميع ما خلفها، خليها تمشي هي. وكنت كنبغيها ماي، كنت كنحبها من قلبي، عرفتي داك الحب النقي، كنت كنحبها، يعني تجي فيا الدقة في ظهري ما تجي فيها. هي كانت كتستغلني. المهم، من تما من هاد البنت انا ما بقيتش كندير الصحابات وما كايناش حاجة سميتها الصحابات. انا نقول لك دابا، انا كنت هابطه، كنت شاركت في داكشي ديال البيتكوين مع البيتكوين داكشي، وجاني مبلغ محترم. نط انا مشيت شريت واحد السلسلة ديال الذهب. وشريتها غاليه، يقول لي شريتها بشي 7 المليون فحال هكاك مغربيه. شريت السلسلة ديال الذهب وصيفطت الفلوس اللي غنكمل داكشي اللي عندي في المغرب، وهبطه للمغرب ومشيت درت الفيلر والبوتوكس وتكساس داكشي. عرفتي تشوفيني تقولي هذه هي ملكه جمال القرن. دابا هي بداك السم والحسد اللي بقات كتخبي تخبي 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 تخبي. المهم انا الغد ليه غادا نهبط للمغرب، وهي تدخل مع الباب، دخلت مع الباب وهي تحط قرعه وداك الشيء. قالت لي جي جي شربي معايا واحد الكويس، اخر كاس قبل ما تسافري بيني وبينك. فعلا داك الكاس كان اخر كاس. هي جاية مفوته وما عندهاش فين تخبي. المهم قلت لها شوفي نوض تنعسي، انا غادي نوض الناس، راني عندي الطيارة للمغرب. سيري تقاودي الفعلة انت باغا ديري ديري عليا. هادشي عادي زعما، هادشي ديال هاد النوع ديما كيقلبوها سبان ومعيور، حيت فوتات في الطاسه وتخشي القرعة في راسك. لا لا، شوفي مايا شوفي هذا درس، انا نعطيك هذا درس من الدروس اللي خصك تعطيهم للبنات. شوفي ما كايناش شي وحده غادي تجي غادي دير لك شي motif ولا شي تخربيقه ولا شي truc ولا شي عاهة مستديمه وتقول لك انا كنت سكرانه. علاش؟ حيت انا كنعرفها ملي كتكون سكرانه مفوته في الزناقي وفي القهاوي ماشي اول مرة غنشوفها مفوته وسكرانه وغادي نهز على كتفي وغادي ندخلها للدار. هادي غير تخبات. ما كايناش شي وحده كتقول لك انا مفوته، سمحي لي غا كنت مفوته. لا، راه كتخبى في كلمة كنت مفوته، هي راه عارفه اش كدير. واش فهمتي؟ هي باغا دير لك هذيك. مثلا نقول لك اش دارت ليا، شداتني. دابا انا دخلت للبيت، هي دخلت للبيت قالت باغا تجمع حوايجها. قلت لها انت شوفي قلتي الارض سكتي راجلي راني حرام. تخيلي معايا اطباء ومحاميين في العمارة وهي مع 6 ديال الصباح، فهمتي؟ جي يد من الفوقانيه هز خبط. تخيلي معايا شداتني من شعري، هبطاتني بركبتها، طلعت ليا مع نيفي، ما نقولش لك الدم partout ياك. هرسات ليا نيفي، شداتني زوقت ليا وجهي بضفارها، قالت لي زينك انت اللي فرحانة بي انا غنخسروا لك والله يا تاتا انت غادي ندفن، غادي ندفنك هنايا، فهمتي؟ فهمتيني؟ غادي ندفنك. ولكن والله ما بقيتي فيا بعدا في هذه، ما بقيتيش فيا انا في هذه اللحظة، ما بقيتيش فيا. حتى انا ما بقيتش فيا، حتى انا والله لا بريت عليا قسما بالله تستاهل. ما بقاش فيا راسي والله. علاش؟ حيت هذا درس من دروس. ها قولي لي شنو غنفهم ديك الساعة؟ قولي. ولكن بقيتي فيا في نفس الوقت. شوفي والله ما بقى فيك، غزا فيا الله. علاش؟ حيت انا اللي كنعطي الفرص، حيت انا اللي كنسمح البشر انهم يتعداو الخط الاحمر في حياتي وينقزوا معايا السطر. هذه علمتني في الحياة، حيت انت بحال قلتي ماشي مشكل نغلطوا، المهم شنو غنتعلموا من هذاك الغلط، شنو الدرس اللي غنخرجوا. دابا بلاتي، دابا باش نساليو قولي لي. عرفتي خصني نمشي نعس دابا. عطيني الثانية اللي كتاخذي مدي ليا وحيده، خصني نمشي. غير ما يقدر فيها الرياضة لا يوغا، هادشي اللي عاودت لينا هادي خاصني. شوفي ماي والله تهانيه، شوفي والله تهانيه، انا ça va، انا والله يلاه مشيت درت ما ça va ش. دابا المشكل اللي عندي انك ما تقدريش تخرجي من ديك البلاد. امتى غيتحل الموضوع؟ قلتي 4 سنين. واخا هانتي شوفي الا تحل الموضوع شنو ندير؟ قولي لي. رجع المغرب صافي وتسدي داك تسدي الحياة القديم. وحق لي تزيرت. خاصك والله ما تزيري عادي، هاني والله. ديك الحياة خاصك تسدي داك الفيلم وترجعي لداركم، ترجعي للمغرب، appartement ديالك de luxe، سيري حلي داك المحل اللي دخلوا لك في الشهر، كلي وشربي وسيري تعالجي من الاخر. ما عندكش شي حل اخر، ما كاينش شي حل اخر. صافي داكشي اللي غادي ندير. البلاد اللي عايشه فيها نقول لك bye مايا انا في المغرب ما خدامش. لاحظتوا انا حلقي تزير، انا غادي نخليكم واحد 10 minutes، je dois aller. صافي شوفي انا نهبط وانت ترتاحي. نضرب دوره، je dois aller marcher un peu، m'aérer un peu ياك، ونعاود نرجع نحل لكم. ولكن شوفي راكي غزاله وفنه ومنوره وكتحمقي وكنحبوك. شوفي كلنا كنحبوك، كلنا بدون استثناء، واللي ما كيحبكش غير العديان المفقوسين منك. شكرا شكرا بزاف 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 من قلبي، من قلبي شكرا.